بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آمين. كنت توقفت عند دلالة الأصوات في إيصال المعاني والمشاعر والأحاسيس المحملة بكثير من الدلالات على نبرات الصوت. مهم جدا إن أنا لما أجي أتكلم مثلا عن مسألة فجائية أو إحساس فجأة، إن أنا أبين إن أثر الفجأة ده على صوتي، لا سيما لو المستمع ليه مش حاضر قدامي، يعني مش بس الطلاب اللي هم رزقوا ووهبوا منحة فقد البصر، لا ممكن يكون في طلاب جالسين مثلا في الخلف، أو طلاب ممكن يكون نظرهم ضعيف، يعني سيان. فأنا بتحكم في صوتي وتموجات صوتي إن أنا أوصل بيه المشاعر. الصوت مخترق، عامل زي الرادار المخترق كده، بيوصل وبيلامس المشاعر. ولذلك في الشعر: والأذن تعشق أحيانا قبل العين، والأذن تعشق قبل العين أحيانا. زي ما الأنف كده أحد الحواس اللي تؤجج المشاعر وتحرك الشعور بالجوع مثلا أو الاشتهاء لطعام ما، الأذن أيضا مدخل من مدخلات المحاب. وذكر هذا ابن حزم الأندلسي في كتابه الرائع طوق الحمامة في الألفة والألاف. بالمناسبة اللي يقرأ كتاب طوق الحمامة لازم يكون عنده قاعدة فقهية متينة. يعني في أبواب في هذا الباب أنا أدرسها لطلاب الدبلومة، مستحيل أدرسها لطلاب الليسانس. ليه؟ طلاب الليسانس بقى يعني لسه التكون الفقهي ما جابش سنة رابعة، وفي حاجات في الفقه لسه ما درسهاش، فممكن الضابط في المشاعر وفي في الفيوضات بقى وكده يعني ايه يختل لا قدر الله. عشان كده دايما لو درست ابن حزم لازم اجيب باب قبح المعصية عشان يعني ايه يبقى فيه رادع. ابن حزم الأندلسي أحد الناس الفقهاء في الأدب الأندلسي، والرأي العام الأندلسي كان بيخافوا منه. فلما نيجي نتأثر بالأندلس، في الأندلس بالمتنبي مثلا، بنبعد عن أبيات المعاني أو الأبيات اللي هي ممكن يبقى فيها ملامسة لمعاني في الفقه، ممكن تلامس بعض الأشياء المحاذير في الفقه يعني. ليه؟ لأن دايما الناقد هو اللي بيوجه الرأي العام، أو الناس يعني لما تبقى حاسة إن في ناقد له خلفية ثقافية أو أيديولوجية فقهية أو شرعية أو كده، فهي بتراعي ذوقه، لأن الناقد هنا اللي هيبدأ يقول لأ إحنا إيه ده، إيه اللي دخل الأندلس ده؟ الأندلس له سمت معين. ممكن في مرحلة ما إن أدب الموشحات انتشر، والموشح قائم في الأصل على التراقص والغناء، لكن مش معناه ان هو هيفضل كده ويبدأ بعد كده ياخد الموشح الى الشعر الديني والوصف والغزل ويسيب بقى الخمريات والتراقص والكلام ده ويبدأ يدخل الاتجاه الديني في الموشح. فتحميل الدلالة الصوتية في إلقاء النص، سواء كان بقى موشح أو كان في شعر الحب أو المشاعر الرقراقة، أو حتى في التواصل بينا، يفضل جدا إن أنا أستخدم نبرات الصوت وأحمل مشاعري على صوتي. يعني أنا عاوزة أقول مثلا لإسراء يا سلام بسخرية، أقولها يا سلام، سخرية صح ولا إيه؟ اما اقولها اعجاب بقى اجابة كويسة، يا سلام يا ولد. في شعور بالمخاطر بقى، او الروح الفجأة مثلا. كنت ماشي بالليل في جو من الطبيعة، وفجأة طلع عليا حرامي. لا يعني انا مش عاوزة اقول بس طلع عليا سحلية ولا حاجات من. فانا عنصر المفاجأة قريب من دلالة لكن في الاستدراك. أنا بحب شيماء ولكن لسه في وقت مثلا لكذا، أو أنا بحب منى لكن الدنيا مش مظبوطة مثلا معايا حاليا كده، يعني اللي هي ايه، في إقرار بشيء لكن في سحب أو مخاوف لشيء. فهو لكن هنا مش معناه أنا مش عاوزها أو إن أنا مش عاوزاها أو إن أنا مش عاوزة الشغلانة دي، لا بس في ظروف. فإلى أن
يتم حالة هذه الظروف أنا بحب منى، أنا بحب شيماء، أنا بحب كذا، بحب شغلي، ولكن فكلمة فجأة لازم ان انا احطها دلاليا على معاني الصوت او احاسيس الصوت. عشان كده التواصل الصوتي مهم جدا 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 بيني وبين طلابي. كنت ببعت لكم صوتي وانا في العزل. ليه بقى؟ لان انت ممكن تطمن بالصوت. صحيح الرسائل والتواصل الالكتروني بنحتاجه، وممكن نبقى في مواصلات او ممكن ابقى مودي مش حلو فانا مش عاوزه اوصل صوتي للقارئ او السامع او المشاهد فبكتب. كذلك الايموجي او الايموشن برضو بضوابط، يعني اصل النساء بيصرفوا شويه في موضوع الايموشن، فلازم تكوني يا اختاه امراه رشيده في استخدام الايموشنات عشان متقالش عليكي ايه عزك الله عبيطه يعني. يعني ايه وكانوا بين ذلك قواما. الاتزان في جميع الاشياء هو الجمال كله، يعني هو مناط الجمال او الجلال الاتزان. فلا هو ممنوع ولا هو مرغوب، ولكن عليك ان تكوني او عليكم ان تكونوا متزنين في هذا الباب. تحميل دلالة الصوت على المشاعر او تحميل المشاعر على دلالة الصوت. يعني مش عارفة انا عكست، ممكن يكون العكس صحيح. الصوت ده هو المدينة الفاضلة بتاع الدلالة كله. يعني انا ممكن اصالح حد بصوتي على فكرة، وممكن اخصمه واخليه بصوتي برضو. اضافة المرح والبهجة اللي انتوا بتقولوا عليها ده الدكتور الفرفوش رزق بالصوت برضو. الحذر والقهر والانكسار والحب والأمل، كل المشاعر على نبرات الصوت. نبرة الصوت مسبوقة على لغة الجسد. نبرة الصوت مسبوقة على لغة الجسد. في اللقاءات الشعرية ممكن يكون شاعر رصين جدا جدا كمان، لكن إلقائه للشعر هيخلي القصيدة تتجاب الأرض بلغة العامة. فيعمل ايه؟ يستأجروا كده. عارفين ايه زمان لما كانوا بيستأجروا المرضعة المرضعة بالكسر، صح؟ بيستأجر بقى في حاجات ما بنقدرش نعملها فبنأجرها، زي اللي بتأجر اي حاجة. بيأجروا فساتين الافراح مثلا، يعني انا صح اي حاجة كده يعني. ايوه بس في مشاعر ما ينفعش نأجرها، والمشاعر دي هي اللي بتدي الاحساس بالامان، وان وجدت فما ينفعش ان احنا نفلت منها يعني منها يدا. هي بتأتي مرة واحدة في العمر، ممكن تتكرر بس مش بنفس الكيفية. ولذلك انا لا انا مشاعري فيضاتي وفيوضاتي يعني لسه ان شاء الله ما تيجي بقى ان جت اساسا. وان جت اساسا هنا مش معناها تشاؤم، لا معناها الرضا بما بين يدي وبين جنبيك من عطايا الله سبحانه وتعالى. اختصار الامور على المحاب فقط، او اختصار الامور في شخص فقط او امرأة فقط او كتاب فقط او عمل فقط، ده ليس من السعادة وليس من الايمان. الايمان هو التسليم المطلق بما بين جنبيك وما يديك بين يديك. فإن جيء بالزيادة فيا سلام، يزداد بقى العطايا، محدش هيقول العطايا لا. فتحليل الدلالات الصوتية وتركيب دلالة الصوت على المشاعر والمعاني يعني جزء كبير جدا جدا لا يمكن أن تتخيله بيتم تحريكه بالصوت. يعني أنا ليا صديقة قلت الموقف ده كتير لأنه موقف عظيم جدا مينفعش يتعدى مني كمتأمل ناقد، والناقد في أصله متأمل. ممكن يتجاوز دلالة النص والقصة والرواية والشعر إلى دلالة أخرى أكثر عمقا، وهي دلالة الأشخاص والحياة. فكان بتقولي يعني إن هي اختلفت مع زوجها واتطلقوا على الواتساب. فأنا فضول النقد اللي ساعات بيبقى محير له ده، قلت لها وانتوا اتكلمتوا صوت؟ قالت لي لا. طب انتوا يا بنتي بتتخانقوا بقالكوا قد ايه؟ قالت لي بنتخانق بقالنا 10 شهور. قلت لها ما سمعتيش صوته؟ قالت لي ابدا. طب انتي ما حاولتيش بذكائك الاصطناعي كده توصلي له صوتك؟ قالت لي ابدا. اهو يعني المفروض نشغل يا ربنا ادانا عقل صح. يعني احنا ما شاء الله باسورد النكد لما بيشتغل معانا اللهم صل على سيدنا النبي، يعني بنبقى صاحيين كده نفسنا نتخانق.
ويا سعد ويا هناء اللي هيحاول ان هو يكسب ودنا ويسيبنا نتخانق، سواء بقى ايه في محيط العائلة او غير ذلك، يعني امرأة او رجل. يعني لو صديقة رزقتي اياها ان هي تتخانقي معاها وكمان تراضيكي، دي ما تسيبيهاش، دي ما تتفوتش دي. تخيل بقى لو زوجك ولا شريكك ولا اخوكي ولا اي حد، يعني ايه، دول نوادر، دول يتم التحفظ عليهم وما ينفعش نفرط فيهم. يعني واحدة بتقبلك بكل أمزجتك الوحشة قبل الحلوة، و... وانتي عزك الله شعرك مش متسرح وانتي شعرك معمول بالكريم. فدول ضرر يا جماعة، يعني ضرر لا يمكن أن يتم الاستغناء عنها. صحيح. المهم أنا نصحتها أن تجري اتصالا صوتيا. قالت لي ما بيردش. لا معلش، احنا هنوصل صوتنا. احنا هنوصل صوتنا ان شاء الله عن طريق رأس الرجل الصالح. احنا ما نغلبش الستات يا جماعة، والبنات ما يغلبوش. يعني ده اهم مهارة حياتية لينا، هو الرغي والثرثرة. يعني تتكلموا في ايه يعني؟ مينفعش. فانا قلت لها سجلي فويس للزوج المصون الميمون ده. ماما في الاخر اتطلقوا، وكده كده كانوا اتطلقوا، بس الشاهد ممكن هي لو كان استخدمت التواصل الصوتي في مرحلة ما قبل تطور العلاقة او الجفاء يعني او الجفوة، كان الوضع ممكن ما يوصلش بقدر الله لطلاق. هي اقدار الله سبحانه وتعالى. فمهم جدا ان انا مش بس عشان ما بذلش مجهود كتابي، ولا ان عيني بتوجعني بعد الكورونا الكتير والمنح الالهية الكتير، ولكن بأدب طبعا وباستحياء. يعني عذرا منك كثيرا، مش هتقلدي هند رستم في الفويسات يعني وفي الاتصالات. يعني اكيد طبعا، اللهم اغفر لنا ولكل اختنا واختبنا. لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن. انا طبعا بعمل شاهد يعني معروف لدى الناس، اني مثلا بعض الشخصيات لها طريقة في التنغيم والتماوج او التمايل الصوتي، عشان كده ذكرت يعني اللهم اغفر لنا جميعا. ولكن في ضوابط للصوت يعني في فرق برضو. هتكلم بعد كده لما كنت بتكلم في التجويد ودلالة المعاني، مناطق اخرى في التجويد كده، زي مثلا ايه، مد الست حركات. ومد الست حركات انا ليا وجهة نظر فيه بقى تانية غير التجويد. ايه هو؟ انا ليا وجهة نظر فيه ان هو بيحمل دلالة الجمع ده كله، من الجنة والناس، كل الناس دول. فانا مش بس بقول 6 حركات ولا 4 حركات، لا، ده انا عاوزه ادي ايحاء ان كل الناس دول في مقام العبوديه امام الله سبحانه وتعالى، وفي مقام يعني التعبد لمقام الربوبيه لله سبحانه وتعالى. فالمد حتى لما نيجي نقول في الشعر مد ألف الإطلاق أو القافية المطلقة، كنت أقول المطلقة بمناسبة الصحبة اللي بتستخدمش الصوت دي. هي المطلقة فعلا، لأن المطلقة حرة في بعض الأقاويل، أو المطلقة، وبتفرق بقى هي اللي عاوزة ولا هو اللي راغب. ما علينا. المهم أن القافية المطلقة في الشعر تحمل دلالة الانطلاق. مثلا أضحى التنائي بديلا من تدانينا. القافية الساكنة أنا ساهر والليل دامس، ويل المحب من الوساوس، ومن الغد الخافي وما من زحفه المأمون حارس، لا تنأ عني إن لي في كل نأي ألف هاجس. القافية المقيدة هي الساكنة، دي تحمل دلالات بقى الريبة والصراع الداخلي، ما هو مش عارف يطلعها. انما القافية المطلقة انا عاوز تنفيس. عشان كده بندعو كل النساء والرجال الصالحين يعني ان يا جماعة اتخانقوا. الخناق حلو جدا، بس يبقى في ضوابط. يبقى في ضوابط يتم الاتفاق عليها. يعني ما ننامش واحنا متخانقين، يعني احنا نتخانق وقبل النوم متصالحين. والله يعني ايه اللي يمنع يعني سيكولوجيا اني انا ده بقوله في كل محاضراتي على فكرة. يعني برضو اما كنت بتكلم عن سورة البقرة، مناطق كده في تحويل الدلالة بقى، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. قست من بعد ذلك يعني ايه؟ يعني الاول ما كانتش قاسية. اصل الفطرة في القلب ان هو لين، المؤمن اصلا لازم يبقى لين. ثم
يعني في تحوير اهو، تبديل وفي تغيير. ثم قست، يبقى فين كانت قبلها ايه؟ ما كانتش قست. فاتخانقوا يا جماعة بخناقات جميلة جدا، ولكن خناقات كده على هدي على هدى فيها تقوى. يعني نحط الضوابط الشرعية والسلوكية والنفسية اللي هي تطلعنا من خناقة كسبانين. يعني يا فلانة او يا فلان انا عاوزة اتخانق، فيروح الشخص او الشخصة تقول ماشي اوكي، ايه بنود الخناقة؟ 1 2 3، مين هيصالح الاول كده بقى، ونتناوب بقى. يعني الهدف منها ان احنا نتناوب، لان هدف الخناقة ايه؟ هو اللي بيحصل في الخناقات تفريغ طاقي، شوية عصبية، ضغط الدم يعلى، ضغط السكر كده، حاجات كده، هرمونات بقى. احنا كائن هرموني اصلا، يعني احنا بيتلعب فينا فراخ بانيه ولبن وحاجات جميله. فاحنا نحاول نهدي الهرمونات بان احنا نلاقي ناس ظريفه نتخانق معاها. يعني نسال الله ان يحفظهم جميعا يا رب. يعني اشخاص اللي هي تظهر في حياتك دي تكون سبيل سعاده ليكي في ان انت تتخانقي معاها، ما تسيبيهاش. من مداخل بقى التفريغ مش بس الخناقه، طبعا انا بهزر يعني، وإن كان الهزار مشموم بجد. من مداخل التفريغ الصوت. مش احنا كنا بنقول ليست النائحة كالمستأجرة أو ليست النائحة كالسكلة؟ ليه؟ هي النائحة بتيجي تعمل ايه؟ هي بتيجي تصوت وبتاخد فلوس وتمشي يعني. صح؟ وكل ما تصوت أكتر كل ما يتم يعني ايه إكرامها أكتر. أحيانا الخدمات بتبقى خدمات صوتية، ولذلك في مهن اسمها المعلق الصوتي زي المعلق الرياضي. كده. في مدينة من مدن المش عارف ايه، كان هناك رجلا يأتي محملا بالكثير من المال. بنية السرد كمان في القصص دي قصة تانية، وأداء صوتي تاني، وتدريب وقصة تانية خالص يعني. ولذلك زي ما قلت ان الشاعر ممكن يغبن اي يظلم قصيدته ازاي، بان هو ما يعرفش يلقيها. فاقول له لا تعالى بقى انت ايه فلان، القي النص ده، لان هيوصل ان هو يلامس قلبك. هو كل الناس هنقدر نلامس قلبهم؟ لا، هم الناس اللي عندهم قلب اصلا. يعني ممكن نبذل مجهود كبير جدا وما يحصلش اي تلامس، دي بقى ايه امره الى الله. لكن الاشخاص اللي هي اللينه السهله الحنونه الطيبه اللي سهله المعشر سهله الاخذ سهله العطاء، دي بقى اللي تلامسها بالصوت. انا من ساعه الكورونا يا جماعه يعني ايه، هي دي الدلالات الصوتيه عاجبكم على كده. يعني الله المستعان. هقفل بقى المقطع، ويا ريت ان شاء الله بدايه السيشن تاني او المحاضره التانية احاول ان انا يعني الم الشتات دوا، وهو اهميه التواصل الصوتي بين البني ادمين. بين الناس، بين المتحابين كمان يعني. يعني بجد والله الناس اللي هي بتكتب كتير او ما بيشوفوش بعض اصلا، يعني لا اما لغه جسد لا اما لغه صوت، يعني احدهما او كلاهما. لا اما الصوت معايا يرفع شويه الفراق، لا اما لغه جسد. الجسد بقى فيه صوت وفيه مشاعر وفيه كل يعني ايه ما يمكن ان يتم سرده وقوله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.